السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم وحشتوني كتير جدا جدا من الفيديو اللي فات، ودول يا رب يا رب يدومكم في حياتنا نعمة بإذن الله. ويا رب كل حاجة أقدمها تعجبكم. أهلا بيكم في مطبخ شيزان جديد. دلوقتي هعمل أحلى حاجة الأولاد بيحبوها، الميني بيتزا. هي العجينة بتاعتها العادية، عجينة البيتزا، بس التقطيع هي اللي بتشكليها حسب ما انت عايزة. ونبدأ كده بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. ونبدأ نعمل مع بعض حاجات للأولاد في لانش بوكس، وهنكمل مع بعض إن شاء الله. دلوقتي هي العجينة هي طالعة طرية معانا وهشة وجميلة وطرية، ولما بتخلصيها خالص بتلمعيها. ونبدأ كده بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ من العجينة من البداية. واول مره تشوفيني يا ريت تدعميني بلايك وشير وسبسكرايب، وشرفني جدا جدا الاشتراك معايا في القناه. ونبدا كده بسم الله الرحمن الرحيم. عندي هنا المكونات: عندي كيلو دقيق، عندي معلقه خميره، عندي معلقتين سكر صغيرين، وعندي حوالي 50 جرام زبده ومعلقه ملح صغيره، وميه دافيه لتنشيط الخميره. الكيلو دقيق بياخد من 500 ملي ميه ل 450 ملي ميه حسب نوع الدقيق. الكيلو انا هنزل بالميه بالتدريج. هنا عندي المكونات نزلت بيها كلها: الخميره والسكر والزبده ومعلقتين زيت زيتون. وهقلب المكونات دي كلها. ممكن تستبدلي تضيفي كمان نص كوبايه لبن او كوبايه زبادي وبيضه لو انت عايزه تقوي التغذيه. فانا عملتها اقتصاديه العجينه العاديه بتاعتنا، وبتديها رشه رشه زعتر لو عندك. هنا هبدا انخل الدقيق، ندخل الهواء فيه لتنشيط الخميره. ونبدا كده بسم الله الرحمن الرحيم. وهنزل بالميه دافيه فتره، ما تكونش سخنه جامد علشان ما تبوظش معايا الخميره وتلغي تفعيل نشاط الخميره معايا. فانا هنزل بميه دافيه. دي هتخلي العجينة معانا تخمر بسرعة، في نفس الوقت ما يجرلهاش حاجة ولا تبوظ. كده هبدأ ألم العجينة والعجين الدقيق لجميع الأغراض. ويا رب يا رب كل حاجة تنول إعجابكم إن شاء الله. كده هلمها. أنا عملت عجينة البيتزا معاكم قبل كده، بس أنا قلت أعملها من البداية بحيث اللي ما شافهاش يعملها وبطريقة سهلة جدا. عندك عجان اعجني عندك، بس انا بحب اعجن كده في الطبق على طول. وبعد ما املكها كويس وتلم معايا ما تلزقش معايا، والعجينه ما تكونش لا طريه جامد ولا يابسه جامد، بحيث ان انتي تقدري تشكليها تكون طريه ملمس ناعم معايا طري اسفنجي كده، بحيث ان انتي بصي كده ناعمه خالص. العجينه افضل اعجن فيها والت فيها لغايه ما تخمر معايا، لغاية ما اسفة، لغاية ما تاخد الملمس الناعم معايا. ويا رب يا رب يفك كرب اخواننا المسلمين في فلسطين، ويعم السلام على العالم جميعا. وكده هغطيها بكيس تلاجة واغطيها بالفوطة بتاعت العجين بتاعتي، واسيبها حوالي ساعة لساعة الا ربع تخمر معايا. كده عليت معايا. بصي هي لزقت في الكيس مفيش مشكلة، انتي بتلم العجين عادي. هي ما بتكملش معايا حوالي ساعة الا ربع، لان الجو معانا كويس الايام دي. في الشتاء هي بتاخد وقت يعني حوالي ساعة ونص، بس تحطيها في مكان دافي وتكمريها. احنا الجو دلوقتي ما شاء الله كويس. هبدأ اشكلها، هقطع قطع كده اعملها على جنب واحدة كبيرة، وبعد كده اشكل الباقي ميني بيتزا صغير للاولاد، واسكنهم في الفريزر. عندي صينية كده دهنتها زيت، وهبدأ تفرديها بايدك كده نص فردة، يعني سمك العجينة ما ياخدش معاكي نص سنتي. وهتقطعيها حوالي ما يكملش 80 جرام، او لو عايزة تكبريها شوية تخليها 100 جرام، بس هي 80 جرام كويسة، ويبقى حجمها مناسب لللانش بتاع الاولاد. وتنفع عشاء للاولاد. الاولاد بيحبوا الاكلات السريعة بسرعة كده.
وهلفها واعملها بايدي، وانا هقطعها كمان هوريكي تفرديها بايدي. انا فردتها بايدي، ودي صينيه بايدي وصينيه عملتها بالمردنه. ولو عندك قطاعه ممكن تقطعي بيها، ما عندكيش قطاعه ممكن اي بوله او كوبايه بقها واسع شويه تعملي بيها تقطعي بيها. انا فردت هنا على قد حجم القطعه اللي انا عملتها، واللي انا فردتها بالمردنه ما شاء الله طلعت جميله وكله مستوى واحد. قبل ما تبدأي فرد العجين بتولعي الفرن وراكي على درجة حرارة 220 أو 200 حسب درجة حرارة الفرن بتاعك، ما يكونش عالي جامد. أول ما يسخن معانا توطيه، وبعدين أول ما تدخلي فيه العجينة البيتزا توطيه وتخليه لو شغال مع بعضه، اللي هي الشواية والفرن مع بعض بتقعد معاكي حوالي 15 دقيقة أو كده. هعملها بالشوكة عشان ما تتنفخش معايا وتعلى. ودي هفردها بايدي بحيث ان حسب امكانياتك وحسب ظروفك اللي انت ما توقفيش نفسك كده. ودرجة حرارة الفرن لو الفرن شغال لوحده بتحطي الشبكة قبل الرف ما تحطيش الشبكة مباشر على أرضية الفرن. الرف اللي بعد الفرن على طول، اللي بعد الأرضية، وتحطي عليه الصينية. وبعد كده اما ياخد لون من تحت تطفي الفرن وتشغلي الشواية بحيث ما يكونش العجينة ما تنشفش معايا. وبعدين هتطلع جميلة معايا، ما تكملش 5 دقايق وهتاخد معاكي لون. لو الاتنين بيشتغلوا مع بعض ما تكملش 12 دقيقة بالظبط او اقل كمان من 15 دقيقة كده. فردتها كويس، وانا عندي التوبنج بتاعي اللي هو هحطه على البيتزاية. عملت صوص البيتزا انا عملته قبل كده على الصفحة على القناة بتاعتي. عندي جبت طماطم وبشرتها وحطيتها على النار كده. هفردها بعد ما خمرت معايا، بطتها كده بالكوباية بحيث تاخد جنب عالي، من النص تكون واطية ومن الجناب عالية كده بالراحة خالص بشويش كده. وتعمليها بهدوء ما تتكيش جامد، لان لو تكيت عليها هتضيعي الخمر بتاعها بحيث تعمل حرف من الجناب. وبعدين عندي هنا التوبنج بتاعي فراخ وفلفل وبصل وفلفل الوان وطماطم متقطعه اللي متوفر عندك. عايزه تحطي سوسيس، عايزه تضيفي لانشون، عايزه تضيفي سلامي، عايزه تضيفي فراخ، عايزه تعمليها خضار بس فيجيتيريان كده. هفرش ارضيه البيتزا بالصوص البيتزا، انا عملته قبل كده عندي على القناه. هي طماطم وبتضيفي لها فصين توم مهروسين وتسيبيها تأثر على النار مع معلقتين زيت زيتون او 3 معالق نص كيلو. بعد كده بتضيفي لها معلقه سكر وبتضيفي لها ملح وكمون وفلفل وزعتر، اهم حاجه الزعتر. وتسيبيها لما تأثر خالص على النار. وعندك بابريكا وعندك معلقه صلصه طماطم تضيفيها لها لغايه يفضل على النار لغايه ما تأثر وتمتص الرطوبه اللي فيها، ما تبقاش طريه خالص، ما يبقاش فيها ميه علشان العجينه ما تعجنش معايا كده. بفرد الفراخ، فردتها كده بظهر المعلقه، وبعدين فردت الفراخ. عندي بصل، عندي فلفل الوان، عندي هنا طماطم. التوبنج اللي انت عايزاه، عايزه تعمليها ساده تعمليها جبنه بس، عايزه تعملي 4 انواع جبن اللي الاولاد بيحبوه. بس دي بتبقى لازم تعملي حاجات تغذي الاولاد يكون فيها خضار. ممكن تضيفي التوبنج اللي هم بيحبوه، يعني سلامي، سوسيس، جبن، 4 انواع جبن، نوع الجبنه موزاريلا. بس عندي هنا جبنه موزاريلا، هضيف الجبنه موزاريلا. ممكن تعملي ميكس جبن موزاريلا مع جبنه شيدر وجبنه رومي او برمجان المتوفر عندك. ويا رب يا رب كل حاجه ان اعملها تعجبكم. ما تنسوش اللايك والشير، وشرفني جدا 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 اشتراككم معايا في القناة. وكده هدخلها الفرن على درجة حرارة 200 ل 220 درجة حسب درجة حرارة الفرن بتاعك. بصي، وبالهنا والشفا لولادنا يا رب. كده هبططها كده من الجناب التانية، انا وريتك تعمليها بالكوباية
وهنا عملتها كده بحيث ان الحرف بتاعها يبقى عالي، وما تهبطيش جامد عشان العجينة خمرت معايا. اهي الصلصة حضرتك، بصي الصلصة انا عاملاها اهيت. انا بعمل كمية او يعني حوالي كيلو، بسيب عندي في التلاجة واسيبها في الفريزر يا دوب، بس بسخنها تفك بحيث ان هي بتعمل مية. اول ما تحطيها في الفريزر بتعمل مية، فانتي بتيجي تعمليها على النار وتسيبيها لما تهدى خالص وتفرديها على العجين. دي هعملها خضار كده وجبنة. هضيف خضار. الصينية الاولانية عملتها بالفراخ، ممكن تضيفي زيتون المتوفر عندك حسب امكانياتك، وما توقفيش نفسك وجربي واعملي وتتعلمي. الانسان بيفضل طول عمره يتعلم. بصي كده، وهديها رشة زعتر على الوش بعد ما احط الجبن. هنا طماطم. اول ما البيتزا تاخد لون من تحت ما تكملش 8 دقايق او 10 دقايق في الفرن. تطفي الفرن وتشغلي الشوايه. بصي كده، ادخلها الفرن. اهي طلعت معايا اهيت، ويا رب يا رب كل حاجه اقدمها تعجبكم. بصي من تحت عامله ازاي، وطريه جدا وجميله، وحاجه نظيفه بتعمليها في البيت. ولمعتها بزيت زيتون واديتها سنة زعتر كده، رشة زعتر خفيفة على الوش. ويا رب النول يعجبكم في كل حاجة هقدمها. وما تنسيش اللايك والشير وسبسكرايب واشتراكك معايا، وشرفني جدا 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 اشتراكك معايا في القناة. يا رب كل حاجة اقدمها تعجبكم، واشوفكم ان شاء الله باذن الله في فيديو جديد وبدعوة حلوة. ومع الف سلامة يا احلى ناس في حياتي.